مجلة تنظيم القاعدة باللغة الإنجليزية تعود بحلة جديدة هذه المرة بعد غياب دام 6 أعوام. مجلة إنسباير إلهام تحولت اليوم إلى نسخة جديدة مرئية، مع احتفاظها بسياستها التي تخاطب الشباب الغربي عموما والأمريكي والبريطاني خصوصا منذ أول إصدار لها عام 2010 بصورة تحريضية. وأخطر ما في الأمر أن المجلة تعتبر منبرا لتجنيد ما يسمى بالذئاب المنفردة في المجتمعات الغربية. والسؤال هنا: من يقف وراء هذه المجلة؟ اعتقد الكثير في بادئ الأمر أن من يقف خلف تأسيس المجلة هو القيادي اليمني الأمريكي أنور العلقي، إلا أنه بعد ذلك نشر جهاديون معلومات عن مؤسس المجلة وهو سمير بن ظافر خان، وهو أمريكي باكستاني كان يكنى بأبي القعقاع الأمريكي. بحسب مصدر جهادي كان سمير ملازما لأنور وصديقا مقربا منه، وكانت العلاقة بينهما كالعلاقة بين الطالب وشيخه، والاثنان قتلا معا بغارة أمريكية أواخر عام 2011. المتابع لأعداد مجلة إنسباير بدقة يلاحظ أن المجلة مرت بتحول كبير في الملف الإيراني وميليشياته، ويصح تصنيف هذا التحول بما قبل وبعد ما بات يعرف بجهاد طروادة. منذ تأسيس مجلة إنسباير حتى مقتل العلقي، وتحديدا حتى العدد السادس، كانت المجلة تنتقد إيران وسياساتها نقدا حادا، وتحرض على مواجهة ومجابهة ميليشياتها في اليمن والبحرين وسوريا تحت العديد من الذرائع وعبارات الطائفية المعتادة، فتارة تنعتهم بالروافض وتارة تحرض لقتالهم ومواجهتهم في اليمن. وأبرز ما يمكن ذكره ما جاء في العدد الرابع بقلم محرر المجلة، حيث قال: نود القول بأن حربنا هي مع الرافضة، إحدى طوائف الشيعة الغريبين على اليمن، والذين تم استخدامهم مؤخرا من إيران. أيضا هناك مقالة في العدد السابع تحت عنوان إيران ونظرية المؤامرة، وإجابة لأنور العلقي على أحد الأسئلة في العدد السادس قائلا: نحن لا ندعم الشيعة في البحرين، ولا نعتقد بأنهم ليسوا على علاقة بإيران، بل أصدرت إيران بيانات إدانة دعما للمتظاهرين البحرينيين. هذا يعني أن هناك توافقا بين مصالح إيران ومطالب الشيعة. وأضاف قائلا: الدعم الإيراني للشيعة في اليمن إشارة لكارثة قد تحل بأهل السنة في المنطقة وفي الجزيرة العربية ولبنان والعراق والبحرين. هذه ليست محاولة لإثارة الفتنة الطائفية بدون أي سبب، ولكننا نتحدث عن وقائع على الأرض. الحوثيون لديهم اتصال مباشر مع إيران، وكذلك حزب الله في لبنان، والحكومة العراقية التي تقودها عصابات الشيعة. واستمرت المجلة على هذا المنوال حتى مقتل العلقي وسمير خان، وتحديدا منذ العدد السابع لم تتطرق البتة لإيران أو حتى ميليشياتها في اليمن وبقية البلدان العربية، مع أنه منذ عام 2012 وحتى توقفها في عام 2017 كان لميليشيا إيران توسع كبير وتحول في المنطقة لا سيما في اليمن. فما الذي حصل؟ هل تحول ما وصفتهم إنسباير بالأمس بالروافض إلى سنة؟ أم أن العلقي والشهري وسمير خان كانوا جهلاء بفقه الواقع وحقيقة الأمور، وكان سيف العدل وباطرفي أكثر إدراكا للأمور؟ تساؤلات عديدة يجب أن تطرح. من الذي أعاد إحياء إنسباير؟ تحاول قيادة تنظيم القاعدة متمثلة بسيف العدل المقيم في إيران استعادة نشاطها وتأثيرها الخارجي الإعلامي تحت ما يعرف بالجهاد العالمي إعلاميا وعسكريا رغم ضعف الإمكانيات، والتي تقف عقبة أمام طموحات سيف العدل وخطط طهران في الاستفادة من تنظيم القاعدة في جزيرة العرب خصوصا. مصدر جهادي كان يعمل في الجهاز الأمني لتنظيم القاعدة سابقا كشف لأخبار الآن في وقت سابق أن المسؤول عن إصدار إنسباير هو أحد الأجانب الغير يمنيين متحفظا عن جنسيته، وقد قدم إلى اليمن في السنوات الأخيرة ويعمل معه بعض اليمنيين. المعترضون على سياسة سيف العدل داخل تنظيم القاعدة في اليمن يعتقدون أن هرولة التنظيم نحو العمل الخارجي يشتت التنظيم ويضعفه بل ويمزقه، لا سيما في ظل الخلافات والإشكاليات الداخلية والمشاكل المحلية.
ومن ذلك أن كثيرا من المناطق التي كان يعتبرها تنظيم القاعدة مركزا له اليوم تسيطر عليها ميليشيا الحوثي، وهذا أساس الخلاف بين الفريقين داخل التنظيم. فإن الفريق الذي جنح لاستراتيجية طهران وإملاءات سيف العدل والمتمثل بزعيم التنظيم خالد باطرفي والبنا وآخرين حيدوا تنظيم القاعدة عن مواجهة ميليشيا الحوثي تماما، وهو المسار الذي يراه آخرون في التنظيم انحرافا عن المسار الأصلي للقاعدة. لماذا تعود إنسباير بعد 6 أعوام من التوقف؟ بحسب المصدر كان يرتب لعودة إنسباير منذ أشهر، إلا أن قيادة التنظيم حرصت أن تخرج النسخة المرئية في الوقت الحالي مواكبة لأحداث غزة، وذلك يأتي لأسباب عديدة من أبرزها استغلال أحداث غزة لتبييض صورة ميليشيات إيران في المنطقة، ولهذا جاء في الغلاف الدعائي للإصدار تساؤل: كيف ندعم فلسطين؟ ومن أسباب عودة المجلة في هذا التوقيت استخدام إيران للتنظيم في تصفية حساباتها الإقليمية. وفي هذا السياق تقول الباحثة البريطانية إليزابيث كيندل المتخصصة في شؤون الشرق الأوسط والجماعات الجهادية بتصريح خاص لأخبار الآن: يبدو أنه ليس مجرد مصادفة إعادة إطلاق إصدار جديد من إنسباير، لا سيما أن أعلى مسؤول في القاعدة سيف العدل يزعم أنه في إيران، وأن بعض أبرز مسؤولي وسائل الإعلام في القاعدة كانوا يعيشون في إيران بمعرفة كاملة من السلطات هناك، بما في ذلك عبد الرحمن المغربي وأبو محمد المصري الذي اغتيل في طهران عام 2020. وهنا يأتي السؤال المهم: إلى أين يقود سيف العدل تنظيم القاعدة في اليمن؟ حمل الإصدار المرئي من إنسباير فقرة في تعليم صناعة المتفجرات، متجاهلا خطورة ذلك على أتباع وأنصار التنظيم، حيث لا يعني تنظيم القاعدة إن كان ذلك يؤدي بأتباعه وأنصاره إلى المحرقة، لا يهم عواقب ذلك على الشباب، المهم أن تستفيد طهران من كل أوراق التنظيم في تصفية حساباتها مع المجتمع الغربي وتحديدا أمريكا. وفيما يبدو أن سيف العدل يعزز كل يوم أتباعه داخل تنظيم القاعدة في اليمن، رغم أن باطرفي نفذ ما وصف بجهاد طروادة بكل حرفية وبراعة وحيد تنظيم القاعدة تماما عن مواجهة الحوثيين، إلا أن العدل لديه مخاوف أيضا، ويريد فرض سلطته على التنظيم في اليمن من خلال تعزيز مكانة إبراهيم البنا المكنى بأبي الحسن تارة، وتارة أخرى بأبي صالح المصري، فيحاول البنا أن يقدم نفسه على أنه الرجل الثاني. كذلك نجد تعزيز نشاط نجل سيف العدل المكنى بأبي اليسر منصور والمعروف بابن المدني، وبات واضحا وجليا دوره داخل التنظيم وخارجه، لا سيما في التسويق لجهاد طروادة بين القيادات. كذلك تهميش دور سعد بن عاطف العلقي والشخصية الثانية في تنظيم القاعدة في ذهن جميع عناصر وقيادات التنظيم. وبالرغم من أن سعد بن عاطف صاحب ولاء مطلق لقيادة التنظيم، إلا أن سيف العدل على ما يبدو لا يرى فيه الشخصية المناسبة لتنفيذ أجندة جهاد طروادة. والخلاصة: يحاول سيف العدل من خلال ما عرف بجهاد طروادة إقحام تنظيم القاعدة في اليمن بالهرولة نحو العمل الخارجي، بعد أن حيد التنظيم تماما عن مواجهة ميليشيا الحوثي، متجاهلا كل الخلافات والإشكالات الداخلية، ومتجاهلا علاقة القبائل السنية بالتنظيم والتي تنحدر يوما بعد يوم نحو عدم الثقة به، ومتجاهلا الضغط الداخلي للمعترضين على استراتيجيته وإملاءاته وإملاءات طهران. وكل هذا يقود التنظيم نحو انفجار داخلي أشد من ذي قبل. وليس صدفة عودة إنسباير بعد 6 أعوام من التوقف تزامنا مع أحداث غزة، توافقا مع سياسة طهران في تصعيد أحداث غزة لتصفية حساباتها الإقليمية والدولية، كما جاء مؤخرا على لسان المتحدث باسم الحرس الثوري الإيراني العميد رمضان شريف بأن عملية طوفان الأقصى جاءت ردا على مقتل قائد فيلق القدس السابق قاسم سليماني ليس إلا، حيث يلخص التصريح كيفية استخدام إيران للأدوات السنية والشيعية في الشرق الأوسط والبلدان العربية خصوصاً.